بدي عيش، كيف بدي عيش؟ ايه، انت بتعملهم؟ ابني بيعملهم وانا ببيع. شهر رمضان عنا بالمنطقة مستحيل يقطع إلا ما تشموا ريحة أكلة حلو ما حدا بيستغنى عنها. كل يوم موجودة على سفرتنا، وكل يوم العالم بتطلبها وما حدا بيزهق منها. أقولكم شو هي؟ خلونا نشوف. شو أطيب شي برمضان؟ هو اكيد الرمضان مشهور بالقطايف يعني. اخترتي تجي لعنده تاخدي؟ لانه كثير طيبين صراحه. زمان تشتغل بالقطايف؟ لا والله، نحن كنا نبيع خضرة. كيف رجعت قررت تفتح قطايف؟ بدي عيش، كيف بدي عيش؟ ايه، انت بتعملهم؟ ابني بيعملهم وانا ببيع. وعم بتبيع منيح؟ يعني مش الحال. طيب انت عامل كيلو القطايف ب 200,000، بيوفي معك؟ ايه بيوفي. في عالم عم يجوا يشتروا؟ ايه يعني وين ياسي بيجوا. بتلاقي في عالم بيجوا كل يوم بياخدوا قطايف؟ ايوه ايه، في يعني ناس بيحبوا القطايف، كل يوم بيحبوا ياكلوا قطايف. انا ما باكلش حلو الا قطايف. بده يشتري قطايف، انت عم تكون هون موجود من اي ساعة لاي ساعة؟ 6 الصبح ل6 العصر. يعني من 6 الصبح ل6 العصر قطايفات موجودين، يلي بحب يجي بياخد قطايف الكيلو ب 200,000 ولا اطيب من هيك.